هذا راجل مش مرا، ما على بالكش. ايوا ها هادشي عاوتاني جديد، صدمة كبيرة هذه للجزائر وبالضبط للكبرانات وبالضبط للرئيس. اول مرة اكتشفت النظام الجزائري نتاعنا يزور حتى في بنادم، حتى في راجل يقول عليه راه مرأة. رسميا الاتحاد الدولي للملاكمة يوقف إيمان خليف، إيمان ولا أيمن، مدى الحياة ويجردها من كل ألقابها بعد تقارير جديدة عن ارتفاع غير عادي للهرمونات الذكورية. في الاول كنت نسمع باللي النظام الجزائري يزور في الوثائق، يزور في التراث اللي ما راهوش تاع الجزائر بل هو مغربي، يزوروا على اساس انه جزائري. والان اكتشفت باللي هذا النظام يزور حتى في الغاشي، حتى في بنادم يزور فيه خاوتي. السيدة هو راجل وكتبوا زوروا له الورق باللي راهو بنت. الان تم كشف فضيحة هذه جديدة ثاني، كل راه الوسائل الاعلام تقول باللي انه هذا ذكر ما راهوش انثى، ولكن في الاوراق النظام الجزائري زور كل شيء، لانه هو متعود على تزوير، معود هو على كل. المهم هو التزوير في الدم، التزوير عند النظام الجزائري والكولاسه والخول في الدم، هذه في الدم عنده، هذه من بكري، من بكري خلاص. هاد السيدة اللي كتدعي انها ايمان، سبحان الله العظيم، المشية ديال الراجل، الوقفة ديال الراجل، الحالة ديال الراجل، اللبسه ديال الراجل، وجه ديال الراجل. لحقاش شوفوا، واخا كتكون المراة مرجله، كنقولوا المراة مرجله وتكون مترينيه وتكون رياضية، فكتبقى غالبه عليها la taille ديال النساء، على الاقل الجلسة ديال النساء، الوقفة ديال النساء، المشية ديال النساء، وهي لا الوقفة لا المشية لا الحالة. والمهم ما بقات شيء مع ايمان وايمن جاية بحال دابا كنظن رجعت ايمان رجعت ايمن. يعني ما على بالهمش باللي هذا الاغبياء تاع النظام، ما على بالهمش باللي هناك اجراءات، هناك راح تاخذ يعني تخرج من البلاد، في بلادك داخل بلادك زور دير ما تشاء في البلاد، دير واش تحب، زور واش تحب، قول واش تحب، كذب على الشعب واش تحب. ولكن خويا انك تدخل مع النصارى ومع الناس اللي تفهم، الناس العقلاء اللي يعني الناس المنطقيين ما يحبوش الكذب. خويا العزيز حصلوك. تشوفوا على هذا النظام ديال ايمان تبهداي خاوتي، تبهداي والله كارثة كارثة. شوفوا راه سبحان الله، راه ربي كبير، وحنا المغاربة راه شرفه، ولا تبعوك المغاربة غير سير دبر فين ترقد. المشية ديال تيندوف راها خوتي دخلت عليها بالخلا، دخلت عليها بالهلاك هاد السيدة هادي. اش داك اختي لشي تيندوف؟ اش داك اخويا لشي تيندوف؟ ما عرفناك دابا واش خويا ولا اختي. المهم حنا نقولوا اختي، اش داك اختي لشي تيندوف؟ واش انتي ناقد تيندوف؟ هادوك راه الجرة الكبرانات، راه جره مسخوطه، راها جره كحلة زحله كي كنقولوا. اش داك؟ ونعاود نقول لك راه المغاربة راهم شرفه، ولا تبعوك دبر راسك، هاودني منك. شنو زعما بغيتي تبين؟ راه الصحراء مغربية الى ان يرث الله الارض ومن عليها. راه مهم شنو نقول لكم، لا اله الا الله محمد رسول الله، يداويكم بعقولكم. وسير دابا شوف داك الرئيس اللي كان كيهلل بيك، قول له يوقف معاك، والله ما يعقل عليك حتى شي واحد، والو ما يعقل عليك حتى شي واحد. ايوا المهم اخوتي الخبر هو هذا، حنا ما كنشمتوش ولكن الحق يتقال. سبحان الله العظيم.